بتغيب الأيام وأوقات ما منتلاقى، بس نحن بأعمالنا دايما متلاقيين مع رمزن بالذات. رح يكون عنا كتير تعامل مع بعض، رح تجمعنا غير الصداقة والود والمحبة والأخوة، رح تجمعنا أعمال فنية كتير كبيرة. قريبا جدا بتشوفوا كتير قصص حلوة مع رمزن ومع أمور فنية. خليكن معنا وتابعونا. صراحة فرحتي كتير كبيرة إني موجودة اليوم بالسعودية، وليلة أمس كانت من أروع الحفلات. كان فيها الحب، كان فيها الفرح، كان فيها الهيصة، كان فيها الأناقة. أنا حبيت كتير. صار الترفيه بالسعودية جزء لا يتجزأ من البلد، والأنوار المتطورة صارت سائدة بالمنطقة وبالسعودية بالذات. أنا كتير فخورة بهالبلد اللي عم يتطور بهالسرعة، من مشوار لمشوار بنشوف الأشياء تغيرت بشكل بسرعة الضوء. الله يوفقكم والله يوفق هيدا البلد، ونحن كتير فرحانين ما بالنا إنه بلد عربي يمثلنا نعم التمثيل. نجوى كرم.